هل نحن نشهد زيادة نسب الانتحار عن فترات سابقة؟ وقد فينا نحكي بأرقام؟ كزيادة لا، الحمد لله ما في زيادة. تقريبا المعدل السنوي عم بيكون أقل شيء بالمنطقة رغم الظروف اللي كلياتنا بنعرفها والحرب الإرهابية الظالمة اللي على سوريا.